السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في قناتكم الخبر تيفي. المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال يا رب. آخر فضائح الكبرانات، العمامرة يغوط في نوم عميق في منتدى الدول المصدرة للغاز بقطر. والآن إلى التفاصيل. تتواصل فضائح شيخ الدبلوماسية الجزائرية ووزير خارجية نظام العسكر رمضان العمامرة، والتي كشفت المستوى الحقيقي لنظام الكبرانات الذين أعادهم للواجهة بعدما طردهم الحراك الشعبي الجزائري سنة 2019. وبعد فضيحة مسح نظارته بكمامته الواقية من كورونا خلال استقباله ممثلا للجزائر خلال افتتاح أعمال قمة الاتحاد الأوروبي والاتحاد الإفريقي ببروكسل، عاد العمامرة للظهور على المباشر وبقنوات عالمية وهو يغط في نوم عميق أثناء إلقاء رئيسه تبون لكلمته أمام القمة السادسة لمنتدى الدول المصدرة للغاز والتي تحتضنها قطر. وظهر العمامرة خلف عبد المجيد تبون وهو نائم قبل أن ينبهه أحد أفراد البعثة المرافقة للرئيس في مشهد يجسد واقعية الدبلوماسية الجزائرية والحضيض الذي وصلت إليه، ويبرر أيضا الهزائم المتكررة التي تتكبدها في مجموعة من المجالات، حيث علق أحد النشطاء على موقع تويتر قائلا: العمامرة يشخر والطغمة العسكرية تنهب كل ثروات الشعب الجزائري. وكان العمامرة قد ظهر أيضا الأسبوع المنصرم في مقطع مثير للسخرية خلال استقباله لحضور القمة الأورو الإفريقية ببروكسل، عندما قام بمسح نظارته المتسخة بواسطة كمامته بعدما حولها إلى قطعة قماش في مشهد مثير للسخرية. وأثار وزير الشؤون الخارجية الجزائري سخرية كبيرة عبر مواقع التواصل الاجتماعي، حيث علق أحد نشطاء الفيسبوك على الواقعة قائلا: عندك تعد ضرب كورونا. والآن إليكم الفيديو. إن قدرتنا كمجتمع دولي من منتجين ومستهلكين وهيئات تنظيم على مواجهة هذه التحديات معا تتوقف على الخيارات التي ستتخذ اليوم. إن منتدى الدول المصدرة للغاز اليوم منظمة حكومية دولية معترف بها وقادرة على جلب الانتباه للأولويات الآتية: أولا، حشد المزيد من الفاعلين المقتنعين بأهمية الغاز الطبيعي لرفع التحديات الحالية والمستقبلية من خلال انضمام دول جديدة مصدرة ومنتجة للغاز الطبيعي لتعزيز أدوارها والحفاظ على مصالحها من خلال الحوار مع الدول المستهلكة التي اعتمدت الغاز كمحرك مهم وأساسي لتقدم اقتصادها. ثانيا، البحث المشترك عن أفضل الطرق والوسائل لضمان مكانة للغاز الطبيعي في الأنظمة الطاقوية وتثمين قيمته